مرحبا. خلنا من مرحبا انت تو. مطول الغيبات. وخلنا من طول الغيبات. كأنك متضايق. من تو من ياتوا من هناك من البوسنة غيرتوا علي علامكم. شفتوني سويت شيء؟ سويت فوضى؟ ما سويت فوضى، لكن مشغولين. مشغولين، هناك كانت مشي رباعة، نيس رباعة، هناك كانت نتغدى رباعة، ناكل رباعة. فهموا علامكم تغيرتوا علي تو ما تكلموني. ما تغيرنا عليك، ما تغير عليك، كان مشغولين. مشغولين. فهد خابرني علامكم تغيرتوا علي. ما تغيرنا عليك، ما تغيرنا، لكن ردينا حتى على 4 أيام 5 أيام كنا مشغولين شوي. اركب اركب اركب. يعني اذا شفتوا علي شيء خابروني، كلموا فهد خابرني. ما شفنا عليك شيء، تعال اركب اركب. يا سيدي تستنقعوا انت وها. ما شفنا عليك شيء، لكن بيني وبينك بس مشغولين مشغولين. 3 أيام 4 أيام ولا بأمانة انت السيرة عندك ما تنمل. لا نكرنا عليك. عارف انها السيرة عندي ما. اسأل عنك ابوك يقول لي عيسى مشغول، عيسى مشغول، ما مني يعني. مشغول انا ادام في داخل الشرطاني. ما مشغول فهد. ابوك يقول عيسى مشغول. ابوي كان يقول لي انت تقول لي ما تشلوا عيسى مرة ثانية. ولا بس انت وياه متفقين. ابوك يقول لي انا قايل؟ نعم. انا اسال عنك ابوك يقول لي عيسى مشغول. ولا انت وياه متفقين مع بعض. ما مليتوا من الحرور انتم؟ حر مرة ما ينطلع الدنيا لا هو. ما تبون نروح اي مكان؟ وين صوب وين تبغى نسير؟ اي مكان بنروح. انت شوف ابوك وانا جاهز. جاهز؟ برابعكم انا. مرة برابعكم. يلا زين. انت شوف ابوي اذا طاع ترى انا مسافرين. انا جاهز. واذا ما طاع ترى انا ياسين في الحروره. اكو عيال طاف عيال. خابر ابوك خابر. الو. ها ابا. من؟ المرة الجاية وين تبينا نروح؟ من انت؟ من؟ انا عيسى. وعيسى وش جاب تلفون علي عندك؟ ترى هو عاطني. كنت وين؟ انا حر الدنيا لا ابقى. حر الدنيا وانت وش مطلع انك تحط في البيت في الحجرة؟ عند فهد ترى. اجلست الحجرة في المكيف وش مطلع انك بوب الاكل ما استوى حرج الا. والله. زين نحن نبى نطلع. ابوي ليش في البيت ما كل يوم العيد بس عاد كل يوم تدور ما اسويها غير مرة ثانية خلاص. والله عيل فهد يقولوا ان انت قايل له ما السفرة الجاية ما تشل. لا ما ساير طول انا روحي ما بسير. تعال اكل لك انت وش الفهد هي قاصرة كل يوم ما تحسوا علي. وين ساير؟ رايحين بنشرب coffee. كم coffee انت بالك كلب يسير. نحن سايرين. شل ارد البيت فهد الاشتباه وين ودنا؟ انا خاطف من قدام بيتكم وشفته. يا رجال لا تسوى لنا ما تسوى لنا باكلكم في لندن وسيرنا عليك. يلا يلا يلا. حاجة أمارة شيء؟ يلا ما حاجة أمارة ولا هم يحتاجون، وصلني لين هناك وخلاص. أقول لك ما أحتاج شيء ولا أحتاج شيء. السفرة بنرتبها وما نروح. زين إن شاء الله. يلا يلا يلا, يلا.